يقول يوم من الايام هذا واحد عنده 3 اولاد وعنده مال خير من الله. فبعد ما توفى هذا الرجل انتقل الى رحمه الله، دفنوا، ادوا مراسيم الدفن ولده ومراسيم العزاء، وفتحوا الوصية مالته يريدون يشوفون التقسيم شلون. كاتب الاول له المال الاصفر، والثاني له المال الاحمر، والثالث له المال الاسود. ما عرفوا، قاموا شي يطق بشي، شي يطق بشي. قال ابوي احنا ليش نتعب ارواحنا؟ هذا يقول هاي وهذا يقول هاي وهاي، احنا نروح للفريضه، نروح العارفة، العارفة ويعرف الحكي ويوجهنا على الحكي، واحنا كل من ياخذ حقه. هو شو مقسمهن؟ وصفوا لهم عارفه، راحوا عليه دقوا الباب، لقوه حواجبه نازلات اللي جاي. رفع حواجبه، قالوا له عم جايينك بطلابه. قال لهم ايه تفضلوا. بالباب بعدهم تسمح لنا؟ قال لهم لا مو يمي، يم اخوي الاكبر مني. زين الاكبر مني هو شو قوة يمشي وعيونه ما يشوف به، الاكبر منه هذا ايش كبره. راحوا بالباب الفلاني، دقوا الباب الفلاني، لقوه زين شوي ملتحي وشيباته ومعدل مرتب روحه. قالوا له احنا جينا على فراضه يم اخوك اللي، وقال يم الاكبر. قال لهم ايه روحوا للاكبر مني. الاكبر مني شيء. دقوا الباب على الثاني، لقوه ولد شاب بعده، وش حالاته. قعدوا عافوا طلابتهم، قالوا له يابه احنا بخدمتك، انت جاوبنا على هذا الضيم اللي شفناه، شو دخنا رحنا الواحد لاخوك عيونه حواجبه نازله شايب ما يشوف، قال روحوا لاخوي الاصغر، اخوي الاكبر مني، رحنا الاكبر معدل روحه، انت الاكبر من عندهم بعدك ولد شاب، عم عوف طلابتنا وسولف لنا شنو سالفتك. قال لهم دخلناك انا وياكم خلينا نتمالح، حلو، والنوبه اسولف لكم على مالتي وعلى مالتكم وعلى مالتكم. يا الله ابويا صاح ايش عندنا؟ والله ما تجيبونا، جيبونا رقيه. صاح على معزبته، يقول من الباب دهدت رقيه عليه، يقول هو يسولف على الديوان طبطبها، قال لهم هاي مو زينة، دفعها. الثانية شوي انشمرت الثانية، طبطبها، قال لهم هاي هم مو زينة، جيبوا الاخرى احسن، دفعها. انسحبت ذيك اندفعت عليه الثالثة، طبطبها، قال لهم اي هاي خوش. شق السكة اكلوا وهاي، وقالوا له يابا سولف لنا، وشربوا سولف لنا. قال لهم انا اسولف لكم، شفتوا هاي هذول اخوي الاصغر من اخوي الكبير دقيته الباب عليه، والثاني وانا الكبير، هذول مأذينهم نسوانهم ومأذيتهم، الله، مراويتهم الضيم. شوف الكبير ونانه وزنانه وقلقه والسولف والطلب والضيم يا حاله، مموته منهيته مكبره عمره، اعوذ بالله. هو اصغر واحد بينا القعدة، والثاني نص ونص. قالوا له انت شلون؟ قال هم انا ابسط مثال، مرت زينة وياي، تشوفون ابسط مثال الرقية شفتوها؟ قالوا له، قال لهم هاي وحده ترى مو ثلاثة، ما عندنا بس هاي، بس هاي، تمام، بس انا ادفعها عليها وترتها علي، ادفعها بيها وترتها، ادفعها عليها وترتها علي، ادفعها عليها وترتها علي. هذا دليل انه شنو؟ الزوجة الصالحة بالبيت تطيل العمر، مو احنا طال عمرك النقره، فلانه حكت، فلان حكت، مكلكات 24 ساعة مع جل احترامنا، راحت ذيك المعدلات وراحت ذيك النصبات وراح اللي يعدلن الحكي. وحده عادل 10.